اليوم طبعا احنا ما نريد نتجاوز على مصطفى القندرجي، خوش، بس اليوم يعني نمشي لقبر امك. من هي؟ هيفاء. ما شاء الله هن كل هيفاء معروفة. فاليوم شباب واخواننا العراقيين، شيعه وسنة ومسيح صائب ويزيدين، كلكم شلع قلع. اليوم راح تشوفون ام هيفاء ينبش قبرها، والا بهاي بالقندره، الا بالقندره. ذاك اليوم نزعت القندره مالتي لان ذيك غالية ما تسوى. فاليوم بهاي ام 10 يورو، وعلى راسها منعوله الوالدين ابن القندره. تعال تعال باعوا، باع القبر مال امه. تعال باعوا اهل هيفاء. ارجع ارجع، ايش طلع طلع كله. انا اريد انا ونبشه، عم تخاف يقول شو اسمه ماكو كذي، اريد كله موثق. اول شيء نشوف اكو دود. اكو. اول شيء اكو دود. طينه. لبشه لبشه. تعال تعال صور باوع، هذا قبر امه هيفاء المقبورة هيفاء. يعني نبشه قبرها من عولة الوالدة. عليك وعلى عشيرتك يا كلب يا بنت الكلب، غلطتيك واحد عاسس. سب المهدي المنتظر مو؟ سب المهدي المنتظر قواد ناقص. وهاي هاي هيفاء. هاي هيفاء طلعناها من عولة الوالدين. هذا قبرك. بابا عدود، تعال بابا عدود، بابا عدود على قبرها، ماكلها كلبه بنت الكلب. ونطلعها لهيفاء. هذا بجف ما شاء الله جديدة بجفنها، والله وين الخلفية مالتها؟ هذا على طيزها، انت نحها هيجي بقبرها. قبرها وش نسوي؟ ننزع الحذاء ايام من عولة شلون خلفتي ايش خلايا؟ ايش خلفه؟ وين من نحكي عليه اللي خلفتي منه؟ هذا ايام من عولة الوالدين على هالدقه. خرب هالخلفه الجاي فيه. خرب هالخلفه. خرب هالجهرسز. هسه نشوف هالهيفاء. جيت هناك عايش بالملاهي ومتك 10 و15. هلا بهيفاء، هاي شنو هاي شنو؟ هاي هاي يا من عولة الوالدين. شفنا القواده. بابا مفسخه مفسخه هيفاء. مفسخيها قبل. هاي شنو هاي؟ لك هاي شنو هاي؟ محفظة. لك هاي بحفاظه هيفاء، لا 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 والديك. باعوا هيفاء بحفاظه، الشفه مالتها حفاظه، هاي امك الشفه مالتها بحفاظه يا كلب يا ابن الكلب، تشوفها امك؟ تفسيخ وبحفاظه سودة عليه مفسخه. باعها باعها. بس عيونه خضر هاي. على هالجهرسز، مو هو عيونه خضر من عيون الوالدين. بريطانيا ملقحتهم. هو نغل. ملقح من بريطانيا. هو يقول لك اصلا نغل. اصلا نغل. يلا ها هي، وان شاء الله من نرجع العراق لا لا انبش قبرها طابوقه طابوقه على ايدي. ان شاء الله عن قريب جايك للنمسا. والعباس بدنا نسوي شباكه ما شاء الله. لا حاتر رقعته بالحلال. لا والله الله اقطع. الله كان يحكي على حشيد. يلا الحشيد بعد هيفاء ما شاء الله بحفاظتها. مفسخيها مفسخيها. هاي راح ناخذها والله كريم. يلا حبيبي اقطع والله كريم.